السلام عليكم. نقول لكم صباح الخير، وان شاء الله احنا دابا جينا بفيديو جديد اللي غادي نوجدوا به الكبسه السعوديه على الطريقه ديالي. هانتوما كتشوفوا يعني قبل ما نبداو الفيديو ديالنا كيف ما المعتاد، اللي عمرو ما دخل القناه ديالنا هذه اول مره ما ينساناش بالمشاركه، يضغط على زر المشاركه ويدير لنا جيم، وكنتسناو لي كومونتير ديالكم. وشكرا بزاف على الناس اللي خلاو لي الكومونتير ديالهم على الفيديو ديال الكسكسو. وكنقول لكم بانه راه وقع فيه واحد المشكل، راحنا ان شاء الله يعني غادي نصلحوه، وغيبقى الفيديو في القناه ديالنا. المهم اليوم ان شاء الله كيف ما قلت لكم غادي نديروا الكبسه السعوديه على الطريقه ديالي. عندي هنا دجاجه، انا الدجاج كنحيد له الجلده ديالو، ما كتعجبنيش تبقى فيه الجلده. عندنا هنا بصله مقطعه شرائح. عندي هنا الزيت كيف ما المعتاد، كندير كاس ديال زيت مخلط ما بين زيت المائده وزيت الزيتون. عندي هنا الروز اللي هو مخلط ما بين الروز البسمتي والروز العادي، ولكن انتغرال، هذا الروز انتغرال. عندي هنا الثومه محكوكه. بالنسبه للقامه هي هذه، عندي هنايا الخرقوم عرق، وكتشوفوا فوق منه عندي واحد شويه ديال الملون، يعني ديال الخرقوم ملون. عندي هنايا شويه ديال نقولوا نص معلقه حتى المعلقه صغيره ديال السكينجبير ديال الابزار الابيض، وانا ما كنستعملش الاسود. عندنا هنا الثومه بودر، يعني اما كتكون بودر اما كتكون بحال فيها بحال الحبيبات، هذه عندي فيها هنا بحال الحبيبات. هنا عندي انا غادي نزيد معلقه ديال راس الحانوت. هنا عندي معلقه ديال البهارات اللي يعني تقدروا تلقاوها تباع عند اي عطار، راها كتباع ميم هنا راهم كيبيعوها. عندنا هنا مع ملحه. عندنا هنا عواد ديال القرفه. عندنا هنا القرنفل، عندي هنا واحد 7 القرنفلات. هنا كتشوفوا عندي انا نقرب لكم الكاميرا هذه، عندي حبه الهيل باش تخرج حبه الهيل. بالحق انا حبه الهيل طحناها، يعني كيبقاو عندي غير هاد الرويصات الكحلي اللي كيكونوا عندها لداخل هما هادو. بيان سور ضما ديال الدجاج ديال الضما ديال الدجاج ديال البنه ديال الدجاج. وهنا عندي البادنيه كناخذ منها 2 عريشات اللي تزين. عندي هنايا الكاوكاو، عندي هنا لاكاجو، عندي هنا شويه الزبيب، ما بقى لي الزبيب، بقى لي غير هاد شويه هادي. عندي البصله يعني البصله مقليه، وعندي الربيع جاف ياك. عندي كما قلت لكم الثومه محكوكه. باش غادي نبدا، غادي ناخذوا في الطنجره ديالنا غادي نديروا البصل، وغادي نكبوا عليه الزيت، وغادي نخليوه حتى يطلق لينا البنه ديال البصله في الزيت ديالنا، وغادي نزيدوا الدجاج. خليكم معنا ان شاء الله باش نشوفوا المراحل بشويه بشويه كيفاش غادي نوجدوا ان شاء الله الكبسه ديالنا. مع العلم انا غادي ندير الدجاج، يعني بين ما تشحرت ليا البصيله ديالي وغنزيد عليه الدجاج بين ما تشحر لي الدجاج ديالي هكاك، ولكن انا الدجاج غادي نكملو في الطياب في الفران، ما غاديش نخليه مع الرز، فهمتي، باش يجيني محمر. هما كيخليو الدجاج مع يعني كيقطعوه طراف وكيخليوه لتحت وكيديروا فوق منه الرز باش يطيب. بالحق انا لا، انا غادي نحمر الدجاج هنايا تشد ليا فيه شويه الطياب ويتحمر ليا شويه، يعني يطلق ليا النسمه ديالو مع الزويته، وغادي نحيدو وغادي نكملو في الفران في الطياب. وما ننساش لكم انني انا هنا عندي مرق ديال الدجاج، ان شاء الله غادي نديرو فيديو بوحديتو باش نوجدوا مع بعضياتنا المرق ديال الدجاج ديال الحوت وديال اللحم. نخليكم بقاو معنا ان شاء الله بتتمه الفيديو ديالنا، وهكا غادي نشوفوا المراحل باش نوجدوا ان شاء الله الكبسه ديالنا. هانتوما كتشوفوا هنايا دابا درنا البصله ديالنا في هاد الزويته كي بحال اللي كتقليوها في هاد الزيت، يعني خاصها تاخذ واحد اللون اخر ذهبي باش كتعطي البنه ديالها في الروز. ملي كنزيدوا عليها الروز كطيب، يعني غنخليوها هكا تا كانت بحال اللي نقولوا كنقليوها دابا في الزيت، اللي المعنى ديال كنقليوها هي نورمالمون. هما شنو كيديروا؟ كيقليو هاد البصله بحال هكا، كيخليو النص ديالها باش كيديروه مع الرز، والنص ديالها كيحيدوه وكيزينوا به الرز من الفوق، في الاخر كيزينوا به الرز. انا كيف ما عندي هاد البصله فريته هي نورمالمون غادي تولي بحال هكا، يعني
بلوز او موان غتولي بحال هاد البصله هادي. انا عندنا هنا كتبع، يعني عندي باش غادي نزين، يعني انا وغادي نخلي هاد البصله ملي غتحمر لي هنا غادي نخلي هاد الكميه كامله باش غادي يعني نخليها مع الرز. هذا ما كاين. وكيف ما كتشوفوا كيف ما قلت لكم، يعني انا الرز كنخلطوه ما بين الرز البسمتي والرز يعني العادي داك المكركب الصغير، ولكن هذا انتغرال. يعني بالنسبه للناس اللي فيهم السكر، يعني اللي ديابيتيك، ما كيتحرموش يعني من هذه الاكله هذه وكياكلوا الرز يعني انتغرال. كنصح الناس اللي يعني اللي ديابيتيك ما قدر انه ياكل الرز انتغرال، كسكسو انتغرال مثلا، لي بات، لان ما غيمكنلناش نحرموهم يعني، ولا نقولوا نتحرموا من هاد الاكل هذه، ولكن على الاقل يكونوا 100% انتغرال ياكو وهكا. ولكن ماشي يعني غير تقول انتغرال يعني تكون واحد الكميه قليله اللي تاكل، ماشي قليله ولكن المهم اللي تحاول انك يعني ما يبقاش فيك غير الجوع، ماشي تاكل تتعمرها وتقول ناري المهم تطلع لي السكر المهم بحال اللي كيديروا شي وحدين، ولكن نو غادي يعني انتغرال تاكل منه شويه، ما تحرمش راسك من هذه الاكله هذه، او ميم طون ما تضرش راسك. يعني غتبقاو معنا هانتوما كتشوفوا البصله كي كتولي يعني بداك الزيت بحال هكا، يعني حتى تاخذ اللون ديالها يعني شويه الذهبي اللي تبدا تحمر به. وغادي نزيدوا ان شاء الله الدجاج. خليكم معنا. هانتوما كتشوفوا ها هو تبدل لينا، بدا كيتبدل اللون ديال البصله، شتي كيفاش ولا كيبان. دابا غادي نجيبو الدجاج ديالنا، غادي نحاولوا نحطوه على الظهر بهاد الطريقه باش ياخذ لينا حتى هو طياب ان شاء الله. هاد السويته هذه كيف ما كتشوفوا انا يعني في الاقامه ديال هاد الكبسه هذه يعني تبارك الله، عندنا القرفه، عندنا اش كيقولوا له القرنفل، عندنا حبه الهيل والبادنيه، هادو كلهم مسائل اللي بصح يعني صحيه وفيها فائده زوينه للذات يعني. ومع الثومه انا كتعجبني نكثر فيه الثومه لان بصح كتجي لذيذه. و ميم طون عندنا اللي فخويساك هنايا، يعني حتى هما راه فيهم واحد الفائده مزيانه. يعني هي كما نقولوا اكله صحيه ومزيانه. هادشي اللي نقدروا. خليكم معنا ان شاء الله باش خليكم معنا باش يتحمر لينا ان شاء الله الدجاج ديالنا، ونكملوا ونبقاو مع تتمه نكملوا مبادئنا لي زيت. هانتوما كتشوفوا، اسمح لي، هانتوما كتشوفوا كيفاش الدجاج ديالنا بدا كيتحمر ياكو. دابا كما نقولوا غادي نزيدوا الثوم ديالنا، ما شاء الله تيقولوا شكر العروس. دابا غنزيدوا العود ديال القرفه، غادي نزيدوا الطامه ديالنا ديال القنور، وغنزيدوا اللقمه كامله اللي عندنا هذاك البصل. واول حاجه غادي نديرو اننا غادي نغويو شويه هذاك الروا ديال الدجاج، نخليوه حتى يغلى لينا. نحركو مزيان المسائل، نقلبو الدجاج على الجهه الاخرى باش ياخذ لنا يشرب لنا لقمه. ايوا سي هكا، يعني بما شت لينا شويه الطياب الدجاج فيه الطياب باش نكملوه ان شاء الله نحمروه في الفران.
مع العلم انا نسيت ما قلت لكمش الفلفله هي نورمالمون هما كيلوحوا معاها الفلفله مزاود، يعني فلفله حاره ياكو، يعني تقدروا تزيدوا على الفلفله حاره. انا ما نقدرش ندير عليها الفلفله حمراء، وكيديروا الحامض الاسود المصير او الليم. انا ما فهمتي ما نقدرش ندير، انا درتهم بهذه الطريقه ديالي. انا الفلفل غناخذ هذا الفلفل الحلو، قطعت واحد الفلفله كبيره بونو نص فلفله كبيره باش نديرها ان شاء الله مع الرز. شويه منين يدخل الطياب للدجاج نزيدوا هذه الفلفله ونزيدوا الرز ديالنا. خليكم معنا. دابا هنا حيدنا الدجاج ديالنا درناه في لاطه ديالنا. هنا كما كتشوفوا عندي الزبده، خديت واحد المعلقه من هاد المرق اللي عندي هنايا اللي فيه سميتو هذاك الماء ديال الدجاج، خديت منها وخلطت بها هاد الزبده اللي غادي ندهن بها هاد الدجاج ديالنا باش تبقى لنا فيه البنه ديال القامه اللي عندنا هنايا. كندهنها انا درت الفران ديالي كيسخن باش غادي ندخل ليه الدجاج يتحمر. راه كتشوفوا الدجاج صغير راه دغيا شد فيه الطياب باش يتحمر لينا. هنا نسيت نقول لكم اننا غنزيدوا واحد 3 المعالق 3 الورق ديال سيدنا موسى، وغادي نزيدوا هذاك الفلفل وغنزيدوا نرويو ونخليو داك الرواء يغلى لينا. منين يغلى لينا غنكبوا عليه الارز. خليكم معايا. دابا كيف ما كتشوفوا هنايا الطنجره ديالتنا غلات، غادي ناخذوا الرز نكبوه هي هذه، ايوا نشدوا عليه الطنجره ونخليوه يطيب لينا. وهنا غادي ندوزو تشوفوا لا سالاد اللي غادي نقدمها مع هاد اللي غادي نقدمها مع الكبسه ديالنا. عندي هنا ليتشوغا يعني سالاد لا سالاد فيرت، يعني نتوما كتاخذوا الشكل ديال لا سالاد اللي بغيتو. غادي ندير معها الزيتون مقطع، الخيار مقطع، الحامض مصير مقطع، مطيشه مقطعه، فلفله حمراء مرقده شويه مقطعه، وبيان سور هاد البصله اللي قلت لكم مقليه يعني البصله فريته. هنا المطيشه، هاد المطيشه هي هذه ديالهم ديال هنا ديال العربيه ديالهم اللي غادي نقولوا، ولا ديال بويبلو ديالهم، هي هذه. اش غادي نقول لكم لذيذه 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 لذيذه. غادي نزيد هنا المايس، غنزيد معايا هنا المايس انا ما حطيتوش لكم هنايا. وغناخذوا هاد المسائل ديالنا كامله وغادي نمسكليوها، وبيان سي غادي نديكوريوها من الفوق بلافوكا وبالفرماج. هذه هي لا سالاد ديالنا حنا منين مسكليناها وديكوريناها. دابا وجد الروز ديالنا ها هو طاب ونشف، غادي نحطوه وغادي نديكوريه ونقادوه في الطبسيل ديالنا ديال التحضير وهذا، ونبقاو مع التتمه والشكل النهائي. هذا هو الشكل النهائي ديالنا ديال الحطه ديالنا ديال الكبسه ديالنا. شوفوا كيفاش كتجي دايره رائعه، ما نوصف لكمش الرائحه اللي طالعه كتشهي. وهذه هي لا سالاد ديالنا هانتوما كتشوفوا رائعه جدا جدا. كنقول لكم بصحه والراحه، نتمنى تعجبكم وتطيبوها توجدوها في المنازل ديالكم. هذه فكره جديده، يعني كما كتشوفوا الارز انتغرال، يعني ما نحرموش راسنا الا كنا مثلا عيانين ولا ما يمكنناش ناكلوا يعني الارز العادي، ما نحرموش راسنا. وهانتوما كيفاش كتشوفوا كتجي هائله ورائعه وباينه لذيذه، ما نقول لكمش الريحه كيفاش دايره. وهاد لا سالاد بيان سور اللي كنرافقوها كاونطري. كنقول لكم الصحه والراحه الى فيديو قادم ان شاء الله وباذنه. ما تنسوناش من لي لايك ديالكم، لي كومونتير، النصائح ديالكم، واللي غيدخل اول مره غادي يشوف لاشين ديالنا يتقيد معنا ويكون تفاعل. وشكرا الى فيديو قادم.